تعالوا خلينا نجرب هاي الخلطة وانطيكم رايي بيها، تعالوا. الطلب هذا الاخ راح نعطي له خلطه انا الابيض، بس الخلطة اللي نعطي لكم روحوا اشتروا، يعني ما يحتاج تستفسرون او تشمون، ما يحتاج قبل تشترون. طبعا الزجاجة تسع 20 مل، بس ركز وياها بالمقادير. طبعا راح نخلي 10 مل انا الابيض، 10 مل، 3 مل لاجوس سبورت، 2 مل بكرات روج، وطبعا راح نخلي 5 مل كحول. تعالوا خلينا نجربها ونشوف، تعالوا وياي. واخيرا كملت الخلطة، بس قبل لا نجربها اريد من عندكم ثلاث شغلات. الشغلة الاولى تضغط على قلب الاحمر، الشغلة الثانية تضغط على الزائد، والشغله الثالثة واهم شغله تضيفني على حسابي الانستغرام، لان نسوي مسابقة واللي يربحون بهاي المسابقة يحصلون على عطر زائد مخمريه زائد معطر جو. وين؟ على حسابي الانستغرام. هسه خلينا نجربها وانطيكم رايي بيها. للأمانة الخلطة راقية وتستحق تجربوها، ولكن أهم شغلة لا تنسون العطور أذواق، يعني مو شرط تعجب الكل، ولكن هي راقية. تحياتي لكم وانتظرون بالفيديو الجاي، إلى اللقاء.